هنجيب بقى زيت سخن كده وهنحط بقى في الجمبري واحده واحده كده اهو. ونحاول نبعد كل واحده على التانية عشان ما تلزقش فيها اهو. بسم الله الرحمن الرحيم كده. نحط الكميه كلها كده بقى. ايه خلصنا كل الكميه اهو، ما بيتاخرش في الزيت. نطلعه كده ما شاء الله. شوف كله مخرفش ازاي. شوف بقى الحلاوه، شوف الخرفشه، كله مخرفش وكل واحده بوحدتها. بقى ما نعمل بقى شويه سندوتشات كده بقى. احنا عملنا كده جمبري اهو، وعملنا برضو جمبري اللي هو عامل زي خلطه الشاورما، وعملنا شويه طحينه وبابا غنوج وشويه جرجير بقى وشويه بطاطس كانوا فايضين عندنا من امبارح من المقالي، شويه طماطم. هنجيب بقى عيش اللي هو البلدي ده. ماشي هنعمله كده